مين المدير الفرفوش الاكتر؟ ايه ده؟ طب مين بيشجع التيم اكتر؟ الله، طب كويس كويس، ده في مين اكتر مدير عصبي؟ اهم حاجه السمعه الطيبه. طب لو انت عندك مشكله هتروح لمين؟ طب مين بيشغلك يوم الاجازه؟ ده انا مبسوط بيكم قوي. طب مين بيوافق على الاجازه اسرع؟ طب مين لما بتحتاجه مش بيرد عليك اصلا؟ اوف في النص ده. اعترض على السؤال ده. طب مين اكتر واحد بيقدر يهندلك؟ مين اكتر واحد بيتكلم في التليفون اكتر؟